فالنفخة الثانية عندما يفنى المثلث 60 70 فوق 70 تعرج الروح معها النفس حتى تسكنها ما تستحق من درجة وتعرج إلى بارئها. سبحان الملك ملك عظيم. هنا حصل الفصل يوم الفصل وإن يوم الفصل كان ميقاتا. هنا تم بنيان مرصوص من خلال السور اللي نفخ فيه النفخة الأولى اللي هيقام عليها بنيان مرصوص مكون من 3 لبنات يهودية مسلمة مسيحية وبالترتيب الأبجدي مسلمة يهودية مسيحية بقانون المثلث. النفخة الأخرى عندما آخر نفس يخرج منك بمقياس مثلث نواة الذرة عشت بيه 60 70 فوق 70 يعني ميت بمثلث 60 70 فوق 70 ولكن ميت بعين. هم ناموا علشان اضطهدوا أهل الكهف وادونا رقم يشكل لنا نواة المنظومة الكونية 300 وازدادوا 9 300 شكلوا نواة المثلث وال9 اللي هتشكل نواه وعنصر وشعبة الواحد اللي بنتكلم عليه اللي فوق 1000 حتى نخترق بالمثلث العظيم. فتقوى الله تنير القلوب تؤدي لإضاءة العقول ترى نور الله بمقياس مثلث نواة الذرة تقدر تحتمل إلى أن هو بذاته يهيئك من خلال عروج النفخة يوم العودة يوم المشرق اللا مغرب له. أرجعني أنا شفت الموضوع 1433 سنة و11 يوم ما انتش فاهم حاجة جاي تقول لا وفي 7000 سنة مثلث كوني عجيب أوصى عليه كل الأنبياء نزل قبل الديانات سبحانه ملكه ملك عظيم في شيء بمقياس مثلث نواة الذرة لوقح الرياح. يبقى زي الجمال كده شيل الغشاء اللي اتحط عليه رمل سفر الصحراء ده وفرقعة البومب دي عشان نشوف نفسنا فوق. هنا مفيش بقاء نشوف نفسنا فوق احنا فين ومن خلال معرفتك بمكانتك فوق إن كنت لوامة فتسكن الوسطية وإن كنت مطمئنة تسكن الدرجة العالية الرفيعة وإن كنت خبيثة فإحنا نعرف 70 فين الدرجة الرديئة الرفيعة والدرجة العالية الرفيعة ونحن في المنتصف نحو الارتكاز وجعل مقياسهم مثلث زوجين متشابهين متنافرين فوق المنزلة الدرجة العالية الرفيعة واللوامة اللي بتسكن الطبقات والدرجات والخبيثة اللي بنعرف برضه درجاتها يبقى ادانا مثلث تحت خبيثة وزوجين متشابهين متنافرين في الدرجات. مثلث كون عظيم تخترق من خلاله أينما تريد. هنا عندما تخرج النفخة تخترق المه معاها النفس. النفخة الثانية يا دخلت ما طلعت يا طلعت ما دخلت بس النفخة الأولى جت للتدبر أننا بنيان مرصوص يشد بعضه بعضا زي ما احنا شايفين كده. الواقع يتحدث ليس المثلث مما عملت أيدي ونسأل الله في هذه الليلة المباركة الهداية للأمم كافة مع مراعاة وضع الديمومة اللي يجعلكوا سبب انتوا اللي نيلتوها تعدلوها بالمثلث. ولا عدل إلا برب العرش العظيم اللي بيشكل لنا كل شيء وهو وجود كل شيء أن يقبل منا
ونحن بنشكل له قد ما كثرت من أعداد وسبقت وستلحق، ونحن لهما محور ارتكاز، قرنين نمسك من القرن ده نسلم لده، ده نسلم خير الشر، لأننا نشكل محور ارتكاز ونمسك علم القبل اللي هنورثه العلم البعد. يبقى احنا تميزنا بقانون ذو القرنين كفاية. لأن الدرجة العليا الرفيعة دي ده حاجة سبحانه في ملكه، ملك عظيم لا نستحقه. ولذلك جالنا سيدنا وسيد الأمم كافة اللي أنبأوا عنه أسياد ما أنجب هذا الصرح العظيم القائم على ذرة علم، قائمة على 3 عناصر لا يؤود حفظهما مع مراعاة وضع الديمومة. ده إعجاز تريك الخالق من خلال العلم. سبحان عالم العلم اللي قدر لنا العلم بمقياس ذرة، وإلا كان إيه حصل لنا؟ سبحانه في ملكه، ملك عظيم. هنا بنرى النفخة الأخرى اللامرئية اللي إحنا في انتظار خروج الروح والنفس. إحنا رايحين فين؟ ده سؤال المثلث في ليلة القدر خير من ألف شهر. نذكر النواة، ذكرنا النفخة في الصور هناك بمقياس ذرة اللي هتؤدي هنا لمجرة تؤدي لإيه وتتعظم في الأرض وفي السماء، لأن عظم اسمه ما فيش أي حرف بينزل إلا بأمره، ينطلق إلى ظل ذي 3 شعب، الروح والملائكة، والروح النفخة والملائكة اللي تشكل النفس اللي بتحمل مثلثها وتنزل تقعد 60 70 فوق ال70 حتى ترى ما نزل به. نعيش عمرنا ما نتدبرش المثلث إلى أين نحن ذاهبون، وهي مهل المفروض كأننا نراه من خلال المثلث الكوني، من خلال الدرجات والدركات. إحنا رحنا فين؟ إحنا هيحاسبنا ربنا حساب عسير إلا من رحم ربي وتاب. يعني اللي يقول أنا تبت وقت ما يوصل هذا النبأ القائم على ليلة القدر القائمة على خير من 1000 شهر وعرفنا ازاي نخترق، التوبة مفتوحة إلى أن ترى ما تسوى. وما أرسلناها إلا التخويف. فالخير جاي وما داءت حلقتها واستحكمت. احنا فاهمين الباب ولكن ادانا المقياس. نذكر كيفية الدخول ادانا 99. احنا بقى اربابه في الارض تقدير العزيز الرحيم من اول رب اسرة ابونا ادم الى 7 مليار اب رب وربه، حتى نعي ان الرب الواحد احد فرد صمد لا ياكل ولا يشرب، قائم بذاته العلي العظيم الى ان نرى وجهه العظيم، ومش هنصدق ان هو الى ان نراه ونتاكد انه هو بالرحمن الرحيم اللي استشعرناها في اجسادنا المكونة من 5 صفات ملائكية وتسمى خير ملائكة الأرض: الماء، النار، الهواء، التراب، الحديد. العناصر اللي بيركبها زوجين: الروح والنفس، رقيب وعتيد. واحنا كجسد بنشكل محور ارتكاز قائم على محور الارتكاز يتقي ربه ويتدبر في خلقه. يعني متعة العلم تنسيك الحرب والضغينة والبغضاء. متعة العلم تشكل لك نور على نور في الدنيا، تصارع على انك تنيرها.
وتتنافس. ده سبحانه في ملكه، ده ادانا عمر نقدر نتوب كل ثانيه، كل مثلث نواه ذره. هو ادانا المقياس وكل يوم هو في شأن، ادانا اليوم مقياس حتى نعي ان في درك وفيها عروض. اليوم كان مقياس، الدرك بنصل الى مثلث نواه الذره لواقع الرياح المؤديه للحركه الكونيه. وسر وضع الديمومه هي مثلث نواه الذره القائمه على زوجين الرب زي ذره النار. كونت 7 سنة نزلنا شكلنا 7 أيام، يبقى شفنا الملائكة الخمس تحمل الزوجين يديك السبعة علشان انت ابن السبعة، وتحمل سمات التسعة لأن وكنتم أزواجا ثلاثة زوجين الرب 3 و3 زائد ذرة النار 3 يساوي 9، عشان نتأكد ان هذه الذرة منها وإليها تعود، ويعرض الزوجين اللي لابد أن يتصالحا مع بعضهم البعض. وربنا قال إذا عبدي أتاني يمشي أتيته هرولة، لأن المسافة لا مسافة وادالنا مقياس مثلث نواة الذرة برق البصر. لا مسافة بيننا وبين برق البصر. يا بالفلاح المبين والعودة على ما نفعل ونتوب على ما فعلنا. فهنا ادانا المقياس 99 أسماء الحسنى اللي هتشكل كل هذه الأسماء اللي احنا سميناها. شوف 7 مليار اسم مع تأتنا فرادى وقود سبقهم كم 7 مليار، وكم جاي وبارك فيها وبورك من في النار الروح والملائكة. وما بتكون خبيثة الطرف ان هي من اهلها وشوف انا متنح انا كده ليه؟ طب يا سيدي تقوى الله تنير لك القلوب. المثلث بس يمسك كده على بوك فاداك 99 علشان هو واحد احد فرد صمد وضع لك قانون الزوجين، وانت اللا مرئي اللي هتشكل النواه علشان تخش كده تفصل الزوجين، تؤدي الى وضع الديمومه من خلال الذريه الصالحه او الطالحه، ولك ما زرعت او اللوامه. بس المفروض يا فوق يا تحت، ما نعرفش لوامه دي المفروض. المثلث بيقول لك يا ابيض يا اسود، اصل الموضوع تك. فهو على ذاته العلي حتى يدينا إعجازه في الخلق، حتى نعي أنه واحد من أحد فرد الصمد، لأن شفناه عن ذاته العلي العظيم اللي برق البصر يرينا ذاته نتمسك بها ونترك ذاته العلي اللي هنرتقي إليه ومنه وإليه عائدون رضنا أم أبانه بميقات مبين ومعلوم 60 70 فوق ال70. لابد أن نعي قبل أن لا نعي ونحشر كذلك اليوم كما كانت أمامك ولم تتذكر. طيب أعمل لما لا ما فيش هنا لما كنت تمام ما عندكش لما دي خالص ما ذكرتهاش إلا الآن عندما ترى المول والفهل والكهل والكهن الآن واخدين على الرخامة سخط اللي قبلنا على ذنب واحد حتى يكون لنا آية بمقياس ذرة حتى نعرف وندرك كاليوم اللي ما نعرفلوش يوم. تكسرت علينا أيامنا، نسينا يوم خلقنا ويوم قعدنا خايفين نقابله نقول ليه تدعانا لما يحيينا، يعني احنا أموات وادانا هذا العلم حتى نعرض من خلاله بسلم همان. كان لنا مقياس الذرة حتى نعي انه فوق
بقانون مقياس مثلث نواة الذرة في الجهل المرجع القائم على ايوه عارف بس عامل مش عارف وهتقن الدور تمام كما كان سيدنا مسيلم. الله ينفع اللي بنشوفه ده في شهر مبارك حرم علينا القتال، كل نفس في نفسها تتقاتل، تبدأ من مثلث نواة الذرة اللي بيتقاتل على لقمة هيتبرزها وما تدبرهاش وما استناش مائدة السماء لأنه خلق عجولة،